بصمة كلش حلوة قوية، معروف عن الشيخ الوادي النسخة الأصلية. تعال اخو القحبة تكتيكون، راح انيك اختك على الميتور، راح انيك اختك بزبتور، راح انيك اختك وبخش دولاب التركتور ابن بلوت الليار، راح انيك اختك الامريكية، راح انيك اختك وتحش الروسية، راح انيك اختك وتحش حتى المدفعية اصادم من بلوت الليار. اللي بدي انيك اختك بزبعكاش، وراح انيك اختك بزب الخفاش، وراح انيك اختك وتحش حتى الكلاش. شو صار قدام النياش اختك كاني ريعطيس اختك بالنهار، انيك اختك ورا الجدار، اسوي كس اختك مثل النار. اولك ابن المنيوكة لاني كس اختك مكسبة نفتجي، لانيك بزب جحشي، لانيك وخلي من ضربات زبي تمشي، لاني كس اختك ويلقبوني المشكلجي، بدي نيك امك بالفيزا، راح انيك امك وشمطلة بالزازة بالفريزة، انيك امك السنفورة، راح انيك امك وشلحها السنتيانة والتنورة.